مرة ثانية، لكن نبدأ معنا عدد من الشعراء ومن بينهم الشاعر مبارك بن عبد الرحمن القحطاني. الله يمسيك بالخير. مساك الله بالنور. الله يحييك في ديوانية صدى، وحنا كلنا في ضيافة الشاعر فهد السحيحير وأبرك الساعات اللي حقيقة التقينا فيك. عمرك كثر خير ابو سيف. الله يسلمك، تفضل طال عمرك، ما ادري وش بتشاركنا فيه. الله يحييك. عندي قصيدة نصيحة. حلو. يقول والله من قلب عجوزة يمله على سليل النار عقب اشتعالها، شكوى لغير الله شكوى مذلة، وناس خلقها الله ما ينشكى لها. نعم. اترك ضعيف النفس يلقى مخله، واترك ضعوف الناس مالك ومالها. الله عظيم الشان وما صعب حله، حله صعبات تلوت حبالها. يوم القيامة ينكر الخل خله، ثم تذهل الابصار مما جرى لها، وصلاة ربي عتبة بن يهله على شفيع الخلق مرتحل. اللهم صل وسلم على رسول الله. الله يعطيك العافية، ونصيحة طيبة وقصيدة طيبة من شاعر ما هو بغريب عليك الابداع طال عمرك.